السلام عليكم. مشكلة ضعف المية، ضعف مية الشطف في الغسالة بيكون سببها سدد الفلتر. فين بقى الخرطوم؟ هنا ده بتاع دخول المية، ده هو يعني عنده السولات على طول. ساعات تلاقي السولات ده بخلف بالخلف زي هناك كده مثلا ورا، فبتفكه. طيب تفكه ازاي؟ تنظف ازاي؟ شوف هنا مثلا فكينا اهو، شوف هنا بقى الاوساخ عامله ازاي. ده فلتر، ده بيسبب ضعف الميه، فبتفكه عادي، تسحبه الزراديه. بالشكل ده. هذا الفلتر بوريك الفلتر بس الاوساخ اللي عليه، دي اوساخ كلها، دي كل ده بيكتم الميه اهو. هذا المصيبة بتاعي. اي انا بس بوريه للاخوه اللي عندهم مشاكل زي كده. تمام، ده بيكون نتيجه تصرف، لازم تنظف كل فتره. كويس. بعد كده مكانه فين؟ هذا هو، ركبه بالشكل ده.